وهسه اخذت الجارديا ان شاء الله ناخذ ال hemoflagellates. احنا قلنا ال parasite فيها تقسيمات اكثر من تقسيم، قسموها الى شنو؟ حسب الموقع مالها، حسب عدد الخلايا. هسه اليوم ناخذ ناخذ الليشمانيا. احنا الليشمانيا وال Trypanosoma هي عبارة عن parasite have digenetic life cycle involving vertebrate host اللي هو ال man receiver animals، invertebrate host اللي هو ال arthropods. يعني شنو؟ يعني انا عندي طفيليات، هاي الطفيليات راح تكون موجودة بالكوريا flagella اللي هي الليشمانيا وال Trypanosoma. هذين وين راح يكونوا موجودين؟ راح يكون دورة الحياة مالتهم تحتاج إلى مضيف يكون من الفقريات، وتحتاج إلى مضيف يكون فقري. الفقريات اللي هو من هو؟ اللي هو مال الإنسان أو ال animal. وال invertebrate اللي هي ال arthropods. There are four parasitic stage or form. اكو اربع اطوار على من؟ على ال Trypanosoma. الليشمانيا فيها طورين. شنو هاي الاربع اطوار؟ اول شيء هي ال amastigotes and trypomastigote occur in vertebrate host. راح تكون موجودة من الفقريات. راح يكون موجود راح يكون vertebrate host. الثاني عندي اليوم ال hemoflagellate اللي راح يكون منه الليشمانيا وال Trypanosoma. ال Trypanosoma نشرحها وبعدين نروح الليشمانيا. كم طور بيها؟ اربع اطوار. شنو هي؟ هاي قدامكم تشوفوها الامستيجوت والبروماستيجوت والابيماستيجوت والترايبوماستيجوت. الامستيجوت والترايبوماستيجوت راح تكون متواجدة دائما بالفقريات، وال promastigote وال epimastigote راح تكون باللا فقريات. واضح؟ واضح دكتورة. تمام. بس Trypanosoma. Trypanosoma are flagellated protozoa، يعني flagellated protozoa يعني flagellate. أطوار. ايش فيها ال Trypanosoma؟ بثلاث أنواع جدا مهمة اللي هي 3 major pathogen اللي هي Trypanosoma cruzi وال Trypanosoma japonicum وال Trypanosoma rhodesiense. ال Trypanosoma cruzi شنو هي؟ هي هنا راح تنتقل عن طريق kissing bug اللي هو منو؟ Rhedogidae. ليش سموه kissing bug؟ هاي الصورة تشوفوها قدامكم هاي الذبابة، لأنه دائما تجي تلصق الإنسان حول العين أو حول الفم مالته. شنو المرض اللي راح يسببها؟ يسبب Chagas disease أو American trypanosomiasis، داء المتربص الأمريكي أو يسموه Chagas disease. هاي من اللي راح يصير؟ Trypanosoma cruzi. طبعا Chagas disease هو مرض هم بمراحل، تعتمد على حالة الشخص، على المناعة مالته، إذا عنده غير أمراض ممكن يكون بمرحلة حادة، ممكن تتطور إلى مرحلة مزمنة. مرحلة حادة ممكن يصير عنده fever، ممكن يصير عنده headache، ممكن يصير عنده anorexia يعني فقدان الشهية مالته، ممكن يصير عنده diarrhea، ممكن يصير عنده hepatosplenomegaly يعني تضخم بالكبد والطحال مالته. شوفوا هي ذبابة بس من بس سوت فيه كل هالأشياء. ممكن بعدين تتطور إلى مرحلة شنو؟ إلى chronic stage، مرحلة مزمنة. المرحلة المزمنة طبعا هنا ممكن يسبب له فشل بالقلب، توقف بالقلب، صعوبة بالبلع. هاي منو؟ هاي Trypanosoma cruzi. فممكن يجيكم سؤال او تجيكم اختيارات او تجيكم صح وخطا انه هنا Trypanosoma cruzi منو اللي راح يسببها؟ راح تقولون kissing bug، هي هاي الحشرة اللي الذبابة اللي راح تسببها. تنقل هذا الطفيلي اللي هو Trypanosoma cruzi، شنو المرض اللي راح يسببوه؟ راح يسبب ال Chagas disease، وممكن نجيب لكم اختيارات نقول لكم Chagas disease هو يا مرض، لازم تعرفون هو نفس ال American trypanosomiasis. نجي هسه ل Trypanosoma japonicum و Trypanosoma rhodesiense. هنا منو الحشرة اللي راح تنقله؟ اللي هي ذبابة tsetse fly Glossina species. هسه انا صار عندي Trypanosoma cruzi راح ينقلها منو؟ Kissing bug. Trypanosoma japonicum او rhodesiense منو راح ينقلها؟ منو ينقلها؟ ينقلها؟ اي؟ عافية. زين. هسه these organisms cause sleeping sickness African trypanosomiasis، يعني شنو مرض النوم الافريقي؟ اذا سامعين بيه، اكيد سامعين بيه سابقا، انه هذا هنا شنو راح يصير عنده؟ راح يصير عنده مرض النوم الافريقي. هنا مرض النوم الافريقي ممكن هم يجيكم نقول لكم انه شنو هذا؟ تقولون هذا المرض يحدث بسبب يا طفيلي، ممكن انه Trypanosoma japonicum او rhodesiense هي اللي راح تسببه. زين شلون ينتقل؟ ينتقل عن ذبابة ال tsetse fly. شنو ممكن يصير؟ انه بعد ما تنزغ هاي الذبابة يصير عنده هنا تقرحات، ممكن انه يصير عنده تضخم هماتين بالعقد الليمفيه، ممكن انه يصير ال central nervous system، الجهاز العصبي المركزي مالته. من يصيب الجهاز العصبي المركزي مالته، بعد هذا شنو راح يفقد السيطرة على التوازن مالته، على المشي، يقوم ينام، يعني هو اثناء ما يشتغل ينام، اثناء ما يحكي ويا واحد ينام. فهذا هنا من هو ال sleeping sickness. طبعا هنا نفس الشيء، Trypanosoma japonicum ممكن يسموها Trypanosoma brucei japonicum، يعني نفس الشيء، يعني ممكن نقول لكم Trypanosoma japonicum وممكن نقول Trypanosoma brucei japonicum. وال Trypanosoma rhodesiense ايضا نفس الشيء، هي نفس ال Trypanosoma brucei rhodesiense. فهسه يعني اول parasite اخذته من هو؟ شو اسمه؟ Trypanosoma. اي، Trypanosoma. شنو الانواع؟ قلنا في هواي انواع، اهم ثلاث انواع. ال cruzi ايش راح يسبب؟ يسبب Chagas disease. وال japonicum وال rhodesiense راح يسبب شنو؟ sleeping sickness of African trypanosomiasis. هاي الصورة اللي تشوفون انه هنا لما صار عنده Chagas disease ممكن انه يصير عنده headache، vomiting، skin rash، diarrhea. زين، هسه نجي ال life cycle stage. هاي ال life cycle stage مالت من؟ مال Trypanosoma. كم stage؟ أربعة: ال amastigote، promastigote، epimastigote، و trypomastigote. زين، ال amastigote وال trypomastigote قلنا دائما تتواجد وين؟ بال vertebrate host. هسه هو من اسمه amastigote يعني aflagellar، يعني ما بي flagella. Non motile intracellular stage، بما انه ما بي flagella فما راح يكون متحرك، وين يكون موجود؟ داخل الخلايا. Reproduce or multiply by binary fission. شلون راح يتكاثر؟ راح يتكاثر عن طريق ال binary fission، الانقسام الثنائي. وين راح يكون موجود؟ قلنا راح يكون موجود بال vertebrate host. It has short non-emerging flagella. هاي هنا عندة short non-emerging flagella. هذا منو؟ هذا هو ال amastigote. إذا راح يكون موجود داخل الخلايا، راح يتكاثر عن طريق ال binary fission، راح يكون موجود بالمضيف من الفقريات، وراح يحتوي على flagella صغير ما منقسم. ال promastigote اللي هو يكون بيه شنو؟ Flagella setiform. بما انه بيه flagella، اذا شلون راح يكون؟ متحرك لو غير متحرك؟ متحرك. عافية وايد. With entire flagella. زين، هسه نجي لل epimastigote، ايضا flagellated form. شلون راح يكون شكله؟ Fusiform with length similar to trypomastigote. راح يكون ايضا مغزل الشكل، والمن يشبه؟ يشبه ال trypomastigote، اللي هو trypomastigote ايضا flagellated form، motile متحرك with anterior flagellum and undulating membrane. يعني راح يكون بيه شنو؟ راح يكون موجود بيه undulating membrane. Undulating membrane هو شنو؟ هو انه هاي ال flagella من تتصل بيه، من تتصل بالجدار مال ال parasite راح يسموه undulating membrane. واضح؟ هسه كم stage؟ أربعة. شنو هن؟ ال amastigote ما بي flagella، والبقية ال promastigote وال epimastigote وال trypomastigote راح يكون flagellated form. واضح؟ زين، ال life cycle مثل ما اتفقنا سابقا انها راح تكون للاطلاع، بس راح نشرحها حتى تكون عندكم فد معرفة بيها. انه هسه احنا راح نجي ل Trypanosoma، Trypanosoma cruzi life cycle، انه هنا راح تجي الحشرة اللي هي الذبابة. زين، ايش راح تسوي؟ راح تاخذ blood meal، تاخذ وجبة من ال blood، تجي تتغذى، تلسع الانسان. ليش تلسع الانسان؟ حتى تحصل على الدم. طبعا هي الانثى اللي تتغذى على ال blood، الذكر ما يتغذى على ال blood، تتغذى على العصارات النباتية. من اجت لسعته شنو راح تطرح هنا؟ راح تطرح ال trypomastigote. زين، يجي الشخص يحك المكان مال اللسعة مالته، دخلت هاي ال trypomastigote مالته وين؟ دخلت الى الجسم. تدخل للخلايا، هنا بالخلايا هاي ال trypomastigote راح تتحول الى amastigote. زين، شوفوا هسه هاي هنا راح تتحول من ال trypomastigote، شنو صارت؟ Amastigote، يعني كان فيها هنا flagella، هنا صارت amastigote ما فيها flagella. ال amastigote مثل ما قلنا قبل شوية وين يكون موجود؟ داخل الخلايا. شلون يتكاثر؟ عن طريق ال binary fission. فهنا ايضا هو شو راح يصير بيه؟ راح يبدي يتكاثر، ورا ما يتكاثر بالخلايا اللي صابها راح يرجع يتحول الى شنو؟ يتحول الى trypomastigote، ويطلع منين؟ تنفجر الخلايا، يتحرك خارج الخلايا. هذا ال trypomastigote اما يرجع يصير خلايا اخرى من جديد، او انه ممكن لا، تجي الحشرة يروح بال bloodstream، تجي الحشرة من جديد تاخذ ال blood من ال patient، ايش راح تاخذ؟ ال trypomastigote، وراح ترجع تنعام. بالحشرة ايش راح يصير؟ ال trypomastigote تحول الى epimastigote، تكاثر بالامعاء مالتها ال epimastigote، بعدين تتحول من جديد الى trypomastigote. يعني باختصار، اجت الحشرة اللي هي الذبابة لسعت الانسان، شنو اعطته؟ اعطته trypomastigote. هذا ال trypo تحول الى amastigote داخل الجسم، ال amastigote يرجع يتحول الى trypo. اذا داخل جسم الانسان اكو trypo و amastigote. رجع هنا شنو شبيه؟ تحول هذا ال trypomastigote الى epimastigote، تكاثر بالامعاء مالت حشره، ورجع تحول من جديد الى trypomastigote، وتنعاد هكذا دورة الحياة. واضحة؟ واضحة دكتورة. نعم، هذه نفس الشيء. نجي هسه لل laboratory diagnosis، طريقة التشخيص، شلون يشخصون ال Trypanosoma cruzi. هنا عندنا طريقة تشخيص ال Trypanosoma cruzi راح تكون اما عن طريق الميكروسكوب، فاذا عن طريق المجهر شنو راح ياخذون عينة؟ اما ياخذون blood او CSF او ممكن tissue. ممكن انه شنو يفحصوها عن طريق شنو؟ ال culture، الزرع. الزرع هنا وين راح يزرعوه؟ هذا الوسط مهم. راح يزرعوه على ال Navi Neill and Nicholl NNN medium. سجلوا يمكم، اخذوا اختصار من Navi Neill Nicholl اللي هو NNN medium or its modification are used for growing Trypanosoma cruzi. زين، يعني فصار اما اشخص عن طريق الميكروسكوب، او ممكن نسوي culture زرع، او ممكن عن طريق ال serology، الفحوصات السيرولوجية اللي هي اما indirect immunofluorescent او ال ELISA، enzyme linked immunosorbent assay، او عن طريق ال molecular technique مثل polymerase chain reaction اللي هو ال PCR. فهسه شلون ممكن ان احنا نشخصه؟ اما عن طريق الميكروسكوب او عن طريق ال culture. culture يجيكم سؤال شنو هو الوسط اللي انا ازرع عليه Trypanosoma cruzi، او عن طريق ال serology، او عن طريق ال molecular technique. طريقة تشخيص ال Trypanosoma japonicum، ال Trypanosoma rhodesiense اللي قلنا شنو السبب يا مرض؟ ال cruzi يسبب Chagas disease، هذه شو تسبب؟ مرض اي عافية النوم الافريقي sickness. ايضا ممكن انه احنا نشخص عن طريق شنو؟ عن طريق الميكروسكوب او ال culture او ال serology او ال molecular. هنا الميكروسكوب ممكن انه يحضرون wet mount preparation of lymph nodes, aspirate and chancre fluid as used as rapid methods for demonstration of trypanosoma. Specimens are also examined for parasite after fixing with Giemsa stain. يعني شنو؟ يعني انه هنا ممكن انه يشخصون ال Trypanosoma rhodesiense و japonicum، يحضرون سلايدات ياخذوها مية اما من ال lymph node aspirate او ال chancre fluid، السائل مال التقرحات اللي يصير بالجسم، وبعدين ايش راح يسوون؟ راح يصبغوه، ويا من يصبغوه؟ بال Giemsa stain. هاي Giemsa stain خلوا عليها خط. ال culture هنا طبعا صعب زراعة هذا ال parasite بالمختبر، فمو دائما يزرعوه، لكن في حالة انه رادوا يزرعوه راح يزرعوه وين؟ على ال Wigman or Toby's media. بينما ال Trypanosoma cruzi وين قلنا نزرعها؟ نزرعها على ال NNN media. فهنا صار عندي هسه فرق بالاوساط بين ال Trypanosoma cruzi وال Trypanosoma japonicum و rhodesiense. Serology ايضا عن طريق ال indirect immunofluorescent وعن طريق ال ELISA اللي هي enzyme linked immuno، وال molecular technique عن طريق ال polymerase chain reaction اللي هو ال PCR. فهسه انا صار عندي طرق تشخيص ال Trypanosoma cruzi عرفناها، والوسط هم عرفناه، هذا NNN media، وممكن serology، وممكن عن طريق ال molecular. هنا بال japonicum rhodesiense ايضا عن طريق الميكروسكوب، عن طريق ال culture، عن طريق ال serology، عن طريق ال molecular. هنا بالميكروسكوب ممكن نصبغه بال Giemsa stain، ال culture ممكن انه نحضر على وسط زرعي اللي اسمه هو Wigman's or Toby's medium. هنا تشوفون الصورة هاي ممكن تجيكم اللي هي Trypanosoma brucei و Trypanosoma cruzi. شنو الفرق بيناتهم؟ تشوفون هو شكلهم متشابه الى حد كبير كلش. الفرق هنا هذا يسموه kinetoplast. Kinetoplast يعني منشأ الحركة، يعني هو عبارة عن قطعة من ال DNA، بس قسم يقولون سموها منشأ الحركة لأن دائما يشوفوها موجودة هنا ال basal body اللي هو الجسم القاعدي مال السوط. قسم يقولون لا، ما لها علاقة بالحركة، لحد الآن ما معروفة الوظيفة مالتها. فهذا الصورة هماتين سجلوها احتمال تجيكم. هسه احنا لهنا خلصنا منه، خلصنا ال Trypanosoma. شو هي ال Trypanosoma؟ قلنا انه هي عبارة عن parasite، الستيجات مالت ال life مالتها أربعة، بيها. عديد من الانواع، اهم ثلاث انواع اللي هي شنو؟ ال cruzi وال japonicus وال rhododensis. شنو اللي تسبب؟ Trypanosoma cruzi قلنا ممكن تسبب Chagas disease، وتاني الانواع راح يسببون sleep sickness، وعرفنا طرق التشخيص مالتهم. واضحة؟ واضح. تمام. هسه نجي المن؟ للإشمانيا. ال Leishmania is the second largest parasite killer in the world after malaria and is endemic in many parts of Africa, Asia and South America. إذا هي ثاني أكبر parasite قاتل بالعالم، يجي بعد منو؟ يجي بعد الملاريا. وين تكون موجودة؟ في أفريقيا، في آسيا، جنوب أمريكا. شلون راح تنتقل؟ أيضا راح تنتقل عن طريق ال female sand fly، الذبابة الرمل، اللي هي منو؟ ال female راح تنقلها. فهسه أنا عندي الليشمانيا أيضا راح تنتقل عن طريق شنو؟ ذبابة، اللي هي منو؟ اللي هي sand fly. طبعا Leishmania include four major pathogens: Leishmania donovani، Leishmania tropica، Leishmania mexicana and Leishmania braziliensis. بيها هواية أنواع، لكن أهم الأنواع هي ال donovani وال Leishmania tropica وال Leishmania mexicana وال Leishmania braziliensis. نجي هسه أول واحد، Leishmania donovani. شنو راح تسبب؟ راح تسبب ال kala-azar أو visceral leishmaniasis. شنو راح تسبب؟ راح تسبب داء الليشمانيا الحشوي. منو راح يسببها؟ هاي سجلوها، يعني يجيكم مثلا، هاي مهمة، تجيكم اختيارات صح وغلط، فراغات، انه هنا انا عندي مرض اللي هو kala-azar او visceral leishmaniasis، الليشمانيا الحشوية، منو راح يسببها؟ راح تقولون راح يسببها ال Leishmania donovani. طبعا هذا هم اسم علمي، اما نكتب خطوال او تخلون جواب خط تكتبوا. طبعا هاي ال kala-azar هي عبارة عن كلمة هندية معناها ال black fever. زين، طبعا بالمناسبة انه احنا هاي هسه من اخذنا ال Trypanosoma وال Leishmania او غيرها، مو بس عن طريق هاي الذبابة ممكن تنتقل، ممكن تنتقل من الام للجنين، ممكن تنتقل اذا واحد بالمختبر جاي يشتغل ونشيك مواد ملوثة، ممكن تنتقل عن طريق انتقال الدم من شخص الى اخر، ممكن تنتقل عن طريق زراعة الاعضاء اذا كان ذاك الشخص مصاب ومن عنده عضو. يعني هي مو مقتصرة فقط على الحشرات، يعني ممكن يجيكم سؤال MCQ يقول لكم انه مثلا Chagas disease ينتقل فقط عن طريق الذبابة هاي اللي راح تنقله لو لا؟ راح تقولون ال kissing bug، تقولون لا، انه هي راح تنقله هواية طرق، اللي هي ممكن عن طريق ال blood، عن طريق ال organ transplantation، ممكن عن طريق الام للجنين مالتها، ممكن عن طريق ال lab. زين، داء الليشمانيا هسه احنا قلنا ال visceral leishmaniasis شنو يسموه؟ يسموه black fever. يعني ممكن يجيكم سؤال انه ال black fever هي نفسها شنو؟ kala-azar. ليش سموه black fever؟ لانه الشخص بعد ما ينصاب ترتفع درجة حرارته، ممكن انه تظهر فد بقع داكنة على الجسم مالته. واضح؟ نجي هسه Leishmania tropica، Leishmania mexicana و Leishmania braziliensis. Leishmania tropica و mexicana both cause cutaneous leishmaniasis. راح يسببون شنو؟ ليشمانيا الجلدية، مثل شنو؟ مثل حبة بغداد إذا سامعين بيها، أو قسم يسموها حبة دلهي أو حبة حلب. زين. The former organisms is found in the old world, whereas the latter is found only in the American. Leishmania brasiliensis causes mucocutaneous leishmaniasis, which occur only in South America. يعني شنو؟ هسه أنا عندي ال Leishmania donovani قلنا راح يسبب ال kala-azar أو visceral leishmaniasis. عندي ال Leishmania tropica وال mexicana راح يسببون الليشمانيا الجلدية، cutaneous leishmaniasis. يقول الأولى راح تكون موجودة، راح تكون بال old world. شنو ال old world؟ قسموها العالم القديم، يعني موجودة وين هاي ال cutaneous leishmaniasis؟ من يسببها؟ ال Leishmania tropica. وين موجودة؟ بقارة وين؟ مثلا بأمريكا أو قارة أوروبا، أفريقيا، آسيا. لكن ال Leishmania mexicana راح تسبب cutaneous leishmania موجودة بأمريكا. Leishmania braziliensis ايش راح تسبب؟ راح تسوي mucocutaneous leishmaniasis، يعني الليشمانيا الجلدية المخاطية. واضح؟ طلاب سمعوني؟ نعم دكتورة. فهسه عيني صار واضح؟ شنو أخذنا؟ أخذنا ال Leishmania donovani، ايش راح تسبب؟ عافية واردة، راح تسبب كل الأجزاء. شو يسموها اسم ثاني إلها؟ visceral leishmaniasis. وبعد شنو ممكن يسموها؟ Black fever. عافية، black fever. زين، Leishmania tropica و Leishmania mexicana ايش راح يسببون؟ راح يسببون؟ Cutaneous leishmaniasis. عافية، cutaneous leishmaniasis، الليشمانيا الجلدية. وال braziliensis ايش راح يسبب؟ Mucocutaneous leishmaniasis. هذني اشروهن مهمات. ال morphology قبل شوية بال trypanosoma ايش قلنا؟ قلنا ال morphology كم stage؟ أربعة. هنا كم stage عندنا؟ هنا عندنا stage ات اثنين اللي هي راح تكون amastigote يعني aflagellar form وال promastigote. ال amastigote هنا مثل ما تشوفوا راح يكون وين موجود؟ موجود in human intracellular، داخل الخلايا مال جسم الانسان. Non motile طبعا غير متحرك، ليش؟ لانه ما في flagella. والشكل مالته شلون راح يكون؟ راح يكون round oval، راح يكون دائري او بيضاوي. هذا الرقم لا تحفظوه، 2 الى 4 لا تحفظونه قياسا. نيجي هسه لل promastigote اللي هو flagellar stage. Now this stage present in sandfly midgut artificial culture. يعني هسه هذا ال promastigote راح يكون موجود؟ راح يكون موجود بالامعاء مال ال sand fly اللي هي ذبابة الرمل اللي راح تنقل الليشمانيا، وممكن بالاوساط اللي نسويها بالمختبر. راح يكون motile ولا non motile؟ راح يكون motile، ليش؟ لانه بيه flagella. وراح يكون الشكل مالته شنو؟ راح يكون spindle shape، شكله مغزلي. اذا ممكن يجيكم فروقات بين ال amastigote وال promastigote مالت الليشمانيا، تجيكم فروقات بين ال amastigote وال promastigote. هذا هو الموجود بالخلايا، داخل الخلايا، هذا هو الموجود بال sand fly midgut او ممكن artificial culture. هذا راح يكون شنو؟ غير متحرك. هذا شلون راح يكون؟ متحرك. هذا شلون شكله؟ يكون دائري او بيضاوي. هذا شلون راح يكون؟ Spindle shape مثل ما تشوفون بالصورة مالته هنا. هذا ال amastigote وهذا ال promastigote. شوفوا هذا هنا ال kinetoplast، هذا شفناه قبل شوية بال trypanosoma، ايضا موجود هنا بالليشمانيا، اللي هو شنو يسموه؟ يسموه منشأ الحركة، لكن بعض البحوث تقول ما له اي علاقة بالحركة. هاي الصورة هماتين، هذا الشكل هنا بين ال promastigote وال amastigote. دورة الحياة مالتها للاطلاع بس نشرحها، انه هنا الليشمانيا راح تجي هاي الذبابة تاخذ blood meal، زين، فمن تاخذ ال blood meal شنو راح تطرح؟ راح تطرح ال promastigote stage، وين؟ على الجلد. ال promastigote هذا شبيه؟ راح تجي ال macrophage اللي هي احد الخلايا مال الجهاز المناعي، شو تسوي لها؟ تسوي لها phagocyte، تلتهمها. من تلتهمها هذا ال promastigote اصلا بيه flagella، فراح شي يصير؟ يتحول الى amastigote، وين؟ داخل ال macrophage، ويبدي ايضا شنو؟ ينقسم. ورا ما ينقسم بعدين شو راح يصير؟ راح ينطرح خارج هاي الخلايا مال ال macrophage. تجي هاي الذبابة من جديد تاخذ blood من هذا الشخص المصاب، من تاخذه راح تاخذ هنا شنو؟ ال amastigote، راح يتحول ال amastigote الى promastigote بال midgut مالتها، وبعدين ترجع نفس دورة الحياة. شوفوا هنا عندنا بس طورين اللي هي ال promastigote وال amastigote، مو مثل trypanosome. Promastigote دخل الجسم تحول amastigote، اجت الحشرة من جديد اخذت ال amastigote حولتها بداخلها الى شنو؟ Promastigote. هاي دورة الحياة. وقلنا ايضا انه مو بس عن طريق الذبابة ينتقل، ممكن ينتقل عن طريق ال blood، عن طريق زرع الاعضاء، ممكن من الام لل fetus، ممكن عن طريق العمل بالمختبر اذا صار تلوث. شلون يكون ال laboratory diagnosis؟ هنا ممكن انه ياخذون biopsy material اللي هي شنو راح يكون؟ Usually made by detecting amastigote in bone marrow, spleen, lymph node, smear also can be taken from skin lesion. يعني هنا ممكن انه ياخذون biopsy سواء من النخاع مال العظم او من الطحال او من العقد الليمفية، حتى شنو يشوفون؟ حتى يشوفون ال amastigote. ممكن انه يسوون thick blood film method. شنو thick blood film؟ ما مرت علينا سابقا. هنا thick blood film وعندنا thin blood film، اكو فرق. Thick blood film انه احنا نجيب slide، شايفين كلكم ال slide ات، وياخذ blood من ال patient كم قطرة وينشرها على مساحة صغيرة على ال slide، يعني ما ينشرها على كل سطح ال slide. حتى شنو يشوف؟ حتى يشوف اكو parasite لو ماكو parasite، اكو اصابة اصلا لو ماكو. ال thin blood film، ال thin blood film لا، راح ياخذ blood من ال patient هم قطرتين وينشرها على مساحة كبيرة على ال slide، على كل سطح ال slide، بحيث تكون طبقة رقيقة جدا. ليش؟ حتى يشوف شنو نوع ال parasite اللي سبب الإصابة. هاي سجلوها، ممكن تجيكم فرق حتى نشوف منو كان حاضر المحاضرة وتواصل ويانا ومنو ما حاضر ويانا. انه يجيك فرق، شنو الفرق بين ال thick blood film وال thin blood film وليش؟ انه ال thick blood film راح يكون useful for detecting the presence of parasite، حتى بس اشخص اشوف انه اكو parasite لو ماكو parasite. اما thin blood film لا، help to discover which species of parasite causing infection. واضح طلاب؟ واضح. سجلتوها يمكم؟ ممكن تعيديها دكتورة؟ اي، شوفوا عندنا thick blood film واكو thin blood film. احنا هنا نجي نسوي thick blood film. ليش يسوون thick blood film؟ او شنو هي الطريقة مالته؟ طريقته نجيب slide خلي عليه كم قطرة مال blood، بس ما نشوفها على كل سطح ال slide، نشوفها على مساحة صغيرة حتى نشوف، حتى شو نشوف؟ نشوف اصلا اكو اصابة، اكو parasite لو ماكو parasite، بس نريد نشوف. ال thin blood film لا، ننشرها على مساحة اوسع على سطح ال slide حتى نسوي detecting للنوع مال ال parasite، نريد نشوف شنو نوع ال parasite اللي سبب الاصابة. زين، واضحة؟ واضحة، شكرا دكتورة. العفو. زين، هسه ممكن انه احنا نسوي زرع، وانا نسوي زرع على ال NNN medium اللي اخذناه قبل شوية بال Trypanosoma cruzi. ممكن يسوون molecular diagnosis عن طريق ال polymerase chain reaction اللي هو ال PCR، ممكن يسوون serological test. اذا هذا هو بما يخص ال laboratory diagnosis مالت من؟ مال الليشمانيا، انه ممكن اخذ biopsy، ممكن اني اسوي blood film بالمختبر، ممكن نسوي culture نزرعها على وسط اسمه الوسط هم اشرو، وممكن عن طريق ال molecular diagnosis، وممكن عن طريق ال serological test. هاي عندنا اخر شيء الصورة مال ال promastigote وال amastigote مثل ما تشوفوها. هاي هنا ال promastigote وبيها هاي ال flagella مالتها والشكل مالتها راح يكون مغزلي، وهنا هاي ال amastigote المن ال Leishmania donovani. واضح طلاب؟ واضح.